كعب كبير، حريفي في الترصيص تقريبا 38 عام، وكندير مستشار رئيس الفرع الجمعية بن سليمان الوطنية ومستشار في الوطنيه. بالنسبة للقروي عندها qualité ومن قديم حنا كنخدموا بها، ماشي زعما والفرق اللي كاين بالنسبة عندهم فرق كبير بالنسبة لل thermostatique، بالنسبة les mélangeurs thermostatiques، و زعما les grues شي حاجة meilleure. بالنسبة لل groupe ديال الواتساب كنستافدوا منه les formations بالنسبة كيفاش تخدم ال mélangeur thermostatique، وبالنسبة كتستافد منه الحوايج جديده، فهمتي؟ كاين الجديد في هذا الشيء ديال grue كنستافدوا منه. وبالنسبة للدراري لهاد les jeunes اللي دابا في الترسيس خاصهم ضروري يديروا les formations ديال grue باش ياخذوا واحد التجربه.